السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير حبوباتي. اليوم كتشوفوني بدلت الحديد، شريت هاد الطوموبيل هادي ما كت consommer لا مازوط لا والو. هاد المنظر البنات، هاد الجو هذا، هاد الجو الرائع وهاد الاكسجين الغزال. حنا دابا كاينين في غابة بوسكورة. تنضحك معكم. هاد الكريولات هادو كرويله داروهم بالحمار حاشاكم في الغابة ديال بوسكوره. هادوك تيهزوا الناس تيوصلوهم من الشارع للداخل ويرجعوهم عاوتاني. لحقاش الناس، انا مشيت اليوم بصراحة الناس والله الا كتخرج défouler. حنايا بصراحة عا غتكون شي عطله كنهرب، كنشد الطريق غادا للجديده. فين غادي؟ غادي للجديده. الله يذكر سميتو حمزة الفيلالي عليها بالخير، كان قال لي غادي انا وزده غادي للجديده. هي انايا صراحة الناس الحد سبتو حتى يعمر بوزكوره. درنا حنا غير خرجه خفيفة حتى العشية، درنا واحد الاطلاله هنايا يشوفوا البنات الصغار عمرهم ما جاو لبوزكوره، مازال ادم وايه ملي كانوا صغيورين. ولا واحد المنظر غزال فيها كلشي وفيها الناس شاعلين العافية. انا نوريكم واحد العافية واش شديتها ولا لا. بصراحة الناس كيطيبوا بواحد الطريقة الله يهديهم وصافي. والله حنا خايفين على الغابات، والله الا الاكسجين زوين هنا. اللي بغى ينقي الريه ديالو، اللي بغى ينقي الريه ديالو يجي مرة في الاسبوع للغابه. الناس ها الحصير ها الزرابي ها وحدين هازين بوطه صغيرة، زعما داك المنظر تتشوفو تيعجبك، تتعيش هذا المنظر هذا. جنات راه كتكتشف كدور. ياقوت قالت لك ها هي جنات شافت الناس شعلوا العافية، قالت لك حتى انا بغيت نشعل العافية، قالت لك غنحك عود مع عود وتشعل العافية. الاخرى حمقها عي داك سميتو تراب، ياقوت حمق على التراب وداك الورق ديال الشجار. منظر غزال صراحة. الله يرحمنا، الله يعطينا شي شبعه الشتاء. صراحة موالفه ملي كتكون الشتاء طايحة تتلقى فيها الكازو، كتلقى الربيع زعما ماشي فحال ودايرين هاد الزعلولات. واخا الناس الله يهديهم كيف قلت لكم تيخليو الزبل في بلايصهم، وهي فيها كلشي مقاد، فيها كلشي قادوها. هذا شنو سميتو تيجمعوه بناتي، راه جمعوه بزاف. شوف كيجريو كانوا مربوطين. صراحة انا ملي جيت ليها تنفست والله، كتبدلوا الجو كتنفسوا، surtout الغابة. الغابة حنا قتلنا التلوث في كازا. مرة في الاسبوع لقينا هادو تيكريوهم ب5 دراهم. جنات راه تخلعات وخا طلعات تدفع ياقوت تخلعات. هادو مزوقين بهم الغابة كلها، في العشية كيركبوا الناس على فابور. واحد المنظر غزال ما شاء الله. صراحة ماشي ديال ساعة ولا ديال نص ساعة، حنا درنا شي ساعة لا روب، تمشينا شوية، شدينا كرويله بالحمار، هزينا في ركبت فيه البنيات. ايوا زوين تبارك الله الدنيا، واللي بغى يمشي يمشي من الصباح حتى الليل. ديو معاكم الماكلة ديالكم والما كاينين تيديروا الماكلة، ولكن انا فتهم ما جلسش حداهم. هيا قلت، هيا قلت، قالت لك نعست، يا قلت نعسات. ايوا لا يحرمنا من شي تواسع. كاين اللي عايش هكذا دا عنده غابه في دارو. ايوا الحمد لله الناس كتخرج تفوج شوية، لحقاش الشجيرات راه فيهم واحد الجو. تما مشينا مع قريب غروب الشمس، زوين واحد المنظر. راه مازالت بحاولي شي تصاور اللي شديت لكم فين كيطيبوا العيالات، تيرين تيشويو، تيديروا الحريره، تيديروا الملاوي، كاينين في الدخلة. دابا اللي ما عندوش transport ما يمكنلوش يمشي تماك، ضروري خصو يكون عندكم الطوموبيل. انا ما سولتش وما عرفتش واش كيجي شي حاجة، ما يمكنش كيجيو الطاكسيات، ما نظنش، ما انتبهتش. واليوم الحد كان شحال هادي ملي كانت الوليدات صغار، قبل شو نقول لك شي 10 سنين دابا، كنت تجي تمايا كان سوق، كان تيعمر واحد السوق هو اللي كيعمر عندهم دوك السكان ديال تما. كيكتشفوا البنات راه فرحانين. جنات راه ما خرجنا، رجعنا خرجنا عا بزز ما باغاش، قالت لك ما نمشيوش نبقاو بلاتي. داروا والله الا صرعوها، داروا هاد الكريولات زويونين بحال petit taxi، تيوصلوا الناس، تيهزوهم، اللي عنده الثقل، اللي عنده كاين الناس كيجيبوا معاهم الماء. الا جيتو هنايا وجيتو لبوسكوره جيبوا معاكم الماء، ما تقولوش 5 يترو غتزي ولا 10 يترو غتزي، اللي جاي يجيب معاه الماء كتير. جنات وياقوت تيكتشفوا ديك الشجرة دايرة بحال واحد الجنب ديالها خارج، جاتهم في شكال. قالت لي ماما الشجره، قلت لها راه كبيرة شو داير بحال عفطه الجمل. الحمد لله دايرة بحال شي عفطه ديال الجبل، سبحان الله العظيم. الشجر كله نفس، هاهي كتقلبهم جنة تقول لي هاهي هادي. كحسب لينا في الاول شي وحده ولا جوج ساعه، اغلبية الشجر داير هكذا مع كبار، سبحان الله. شوف عفطه الجمل دايرين هاد الكراسة. بصراحة عيل اللي ما بغاش ينقي راسو، عيل اللي راه كلشي مقادينو في بوزكوره، ما بغاوش يمشيو ليا البنات. كعاو حنا جينا عاوتاني كتلقاو الصوفه، تلقاو الفول، تلقاو، ولكن ملي كتمشيو تما الغبرة تتجيب الجوع بزاف. انا راه مشيت مغديه، مشيت واكله وجانا الجوع، بقينا تنهدو في الجوع، هادي صوفه هادي. ايوا دابا حنا غاديين حبوباتي، حنا غادي نخرجوا نركبوا في الطوموبيل، واحد الاكسجين خدينا بعدا تنفسنا شوية. حنا غادي نعاود ثاني للتلوث. البنات كعاو قالت لك لا المرة الجاية نجيبوا الغدا نتغداو. شو الصوفه، شو شبعات سنيده ياقوت وجنات. الدنيا عامرة بزاف تبارك الله. مازال حنا مشينا في العشية لقينا الناس بداو كيخرجوا، اما في الصباح عاود ليا الوليد اللي عنده مول الكروسه، قال لي كنخدموا تبارك الله، تيخدموا وليدات تيقراو مساكن وتيديروا هذيك تيخدموا تيتحركوا شوية. اما انا كنت في الصباح ديت البنات الماكدو، كنت خرجتهم اليوم عيهما بجوج بيهم، ديتهم الماكدو. من بعد قلت اشنو غادي ندير، نجيبهم ندير بهم دويره في بوزكوره. واخا تمحاو ليا بزاف الفيديوهات، كنصور شي فيديوهات زويونين مشاو ليا.